ميكروبيان هو العالم ديال الميكروبات. كيقولوا لنا هنا في هاد الانتروداكسيون بلي راه الميكروبات عايشين بارتو وراهم اون كونتاكت مع الجسم ديالنا نوتر اورغانيزم. قالك ميمكنش نشوفوهم بالعين المجرده، وهما انواع كاين اللي كيتسبب لنا بلوز او موان دي مالادي وكاين اللي لا. كي سون لي برينسيپaux تيب دو ميكروب؟ شنو هما الانواع ديال الميكروبات؟ لا ديفيرسيتي دو ميكروب micro-organismes اللي هما لي ميكروب parce que ce sont des micro-organismes مخلوقات صغيره بزاف ما كتشافش. الوغ هنايا بروتوزير، شامبينيون، لي بكتيري هما هادي لا فورم ديالهم، اي لي فيروس. Les micro-organismes sont variés. On les classe en deux grandes catégories selon le moyen d'observation microscopique. On a deux catégories de les microbes. Les microbes observés par le microscope optique ou les microbes observés par le microscope électronique. Les microbes qui sont المجهر optique بصري، وكاين الميكروب اللي كيشوفوهم بالمجهر الالكتروني. الوغ هادو اللي كيشوفوهم بالميكروسكوب اوبتيك les protozoaires. Ils sont classés en 3 groupes selon le moyen de locomotion. alors هاد الانواع ديال لي ميكروب اللي هما اوبتيك فيهم حتى همايا 3 ديال لي كاتيجوري، 3 ديال لي سو كاتيجوري: le protozoaire, les bactéries et les champignons microscopiques. هاد لي فوتوزير فيهم حتى هما 3 ديال الانواع، فيهم لي سيليي، فيهم لي بسودوبود، فيهم لي فلاجيلي. هنايا عطينكم دي زيكزامبل ديال شاك سو كاتيجوري. بالنسبه للنوع الثاني اللي هو البكتيريا، كاين لي كوك، كاين لي باسيل. لي كوك سون دي بكتيري سو فورم سفيريك، عندهم واحد الشكل ديال بحال الكره لا سفير. و لي باسيل ce sont des bactéries en forme de bâtonnet دايرين طوال بحال لي باطون. داكور. لي شامبينيون ميكروسكوبيك، النوع الثالث ديال لي بكتيري اولا لي ميكروب اوبتيك هو لي شامبينيون. هاد لي شامبينيون ils sont classés en 2 groupes، حتى هما متصنفين لجوج ديال الانواع: لي ليفور الخمائر وداكشي، اللي moisissure. Microbes observés par le microscope électronique هما لي فيروس. هادو هما الانواع ديال الميكروبات اللي كنشوفوهم بالمجهر الالكتروني، هما لي فيروس. D'accord, exemple, virus l'hépatite C, virus de rhume, virus sida. Bon, هذيك la première activité كانت concernant les types ou les catégories des microbes. D'abord le monde de multiplication des microbes. alors بالنسبه لهاد الفقره فهي ديال التكاثر ديال هاد لي ميكروب. يعني هاد التكاثر ديال هاد لي ميكروب تيكون على حساب النوع ديال الميكروب شنو هو. بحال مثلا لي بروتوزير لي بكتيري، يعني الحيوانات الاوليه والبكتيريا كتكاثر عن طريق لا ديفيزيون، انقسام الخلاوي، يعني الخليه كتنقسم بوحديتها. بوغ لي شامبينيون بالنسبه للفطريات على حسب الانواع ديالها، كاينين لي موازيسور اللي هما العفن اون جينيرال كينقسموا عبر سبوريلاسيون. لا سبوريلاسيون هي تبوغ الابواغ،
كيبقاو يديروا ابواغ. هذيك هي الانواع ديال التكاثر ديالهم. وبالنسبه للخمائر بالتبرعم. داكوغ بورجيونمون هو التبرعم. الوغ بوغ لي فيروس كيفاش كيتكاثروا؟ اول حاجه لا جيسيون دو فيروس على سيلول، كيدخلوا لا سيلول الخليه، من بعد كيدمج الخبر الوراثي ديال الفيروس مع الخبر الوراثي ديال الخليه. ابري لا برودكسيون دو نومبر فيروس، ابري كيبقاو يتكاثروا، من بعد صافي هذيك الخليه الاولى كتموت، وهذوك اللي تكاثروا ولاو بزاف دي فيروس هما اللي كيبقاو عايشين في لوكور. هنايا واحد لو شيما كيشرحوا لنا به، هو مثلا لي فيروس وهنا لا سيلول. الوغ دخل لو فيروس اندمج مع النواة، من بعد كيقتل هذيك النواة، ماشي كيقتلها اون فيت، كيدير لها كوبي كولي ليه، من بعد صافي هامولو عندنا بزاف ديال لي فيروس اوتر سيلول. داكوغ. دابا هي الانفيكسيون، العدوى. المهم قالك هنايا اي ميكروب باثوجين يعني ممرض كيتكاثر في الجسم وكيولي سميتو عدوى. لي ميكرو اورغانيزم باثوجين قالك تيشكل واحد المناس، واحد الخطر بالنسبه للأورغانيزم. لا مولتيبليكاسيون رابيد دي بكتيري، هادشي كيتجلى في السرعه ديال التكاثر ديال لي بكتيري. الوغ هنا لاحظنا هادي واحد النوع ديال البكتيريا درنا نورمالمون اكزرسيس غنشوفوه رابيدمون. عطاونا دي دوكيومون هنا كيفاش التكاثر ديال هاد البكتيريا هادي، سميتها سالمونيلا. كتكاثر مثلا كل 20 مينوت كانت وحده كيوليو جوج. وهو هنايا شحال داير لنا هنا واحد ليفوليسيون، واحد التطور ديال العدد ديال هاد البكتيريا او كور دو طون مع مرور الزمن. عطاونا هنا دي كيسيون سامبل، حتى غتلقاو البي دي اف تحت لا فيديو، حتى تدخلوا وشوفوا هادشي على خاطركم قراوه. بون كيقول لك من هنا لهنا شحال غادي تزاد ديال لي بكتيري. شنو لا كونكلوزيون من هادشي؟ على ان لي بكتيري باثوجين، البكتيريا اللي هي ممرضه، كتميز انها كتكاثر بسرعه فائقه. الوغ هنايا لا توكسيمي يعني التسمم. هنايا خداو واحد الفئران، حقنوا ليهم هنايا في الاول دي بكتيري. داكوغ. الفئران كيموتوا، ولكن فاش حقنوا غير الماء المقطر الفأر بقى عايش. طريقو ديستيلي ستيريليزي. لا كونكلوزيون اللي نقدروا نقولوا هو ان لي بكتيري فاش كتدخل الجسم كتولي توكسيك يعني سامه مميته، وكتاثر على لو فونكسيونمون دو سيستيم نيرفو، كتاثر على العمل ديال الجهاز العصبي. لا بريزونس دو لا كابسول. دونك هنايا خداو جوج د الفيران، وحده حقنوها بواحد نجي نشوف بور كونيتر لا فيرولونس دو لا كابسول. Guérifti a réalisé les expériences suivantes. Il y a un malade similaire le pneumonie. C'est une maladie bactérienne causée par un diplocoque qui se trouve dans la nature sous deux formes. Il y a un diplocoque avec capsule ou un diplocoque sans capsule. Il y a un مرض بكتيري ولكن كيتسبب بهذا ديبلوكوك. وهاد ديبلوكوك كاين في الطبيعه على جوج الانواع، افيك كابسول و سون كابسول. شتو فأر حقنوا ليه افيك كابسول مات، وشتو فأر واحد اخر حقنوا ليه هاد ديبلوكوك ميت ولكن هو سون كابسول ما ماتش. دونك هنا كنستنتجو بان كاينين دي مالادي اولا دي بكتيريا اللي فاش اللي لا كابسول ديالهم هي اللي كتاثر، يعني هي اللي دونجوروز. الا حقنا بلا كابسول كتأدي لنا التسمم، الا حقناها بالسون كابسول ما كتأديش لنا للتسمم. دابا لا كونتاميناسيون بار لي ميكروب، العدوى راه comme les microbes pathogènes sont très diversifiés, ils provoquent des maladies infectieuses plus ou moins graves telles que le tétanos, tuberculose ou la grippe. وفي هذا الطابلو هذا غادي نشوفوا كل مالادي هنايا والاعراض ديالها. هنا مثلا لا غريب بليزيور فيروس دو لا غريب كيكونوا بزاف، كل وحده كاتبين لكم هنايا
لاجون باثوجين زعما شكون هو العنصر الممرض فيها. وهنايا لي سيمبتوم الاعراض ديال هذا المرض كامل: لا غريب، توبركلوز، بنوموني، تيتانوس. هاد الطابلو هذا كيخصو يتحفظ. alors ici une petite remarque: les effets sur les organes pour la grippe, le tétanos, tuberculose. هنايا واحد الاشاره: لا غريب هي الرشاحه، تيتانوس هو مرض القزاز، هنايا tuberculose هو السل. دونك هاد لي مالادي هادي هنا غيبقاو يقولوا لكم على الاعضاء اللي في الجسم كتاثر بهاد المرض هادي غير سي اون رومارك يعني تتقراوها. دابا لي ميكروب انوفونسيف يعني اللي ما كت غير ممرضه، ما كتمرضش. قال لك انا كاين الميكروبات اللي هي مزيانه للام واللي كيتستعملها في مجموعه من لي دومين دو لاندستري اليمونتير، المجال ديال الصناعه الغذائيه، المجال ديال الصناعه الفارماسيوتيك الصيدليه، دومين اغريكول مجال الفلاحه، مجال ايكولوجيك ديال البيئه، والمجال ديال الصحه. دونك هنايا هاد لي موازيسور اللي هما اللي قلنا عليهم قبيله العفن هما اللي كيبير دو لا برودكسيون دي ميور فروماج، هما اللي كنصاوبوا بهم انواع جيده ديال الفروماج. لي لوفور هما اللي كنصاوبوا بهم الخبز، الخميره. لي بكتيري لوكتيك هما اللي كنصاوبوا بهم الحليب ودانون. Alors, certaines bactéries sont exploitées dans la fabrication des besoins alcoolisés et des vinaigres. C'est la fermentation. وكاين نوع رابع اللي هو كنصاوبوا به المخللات، الخل. داكوغ. دون لو دومين داندستري فارماسيوتيك حتى هي غنبقاو نلقاو هنايا دي بكتيري اللي كيصلحوا لينا في المجال ديال لا فارماسي. وهنايا المهم هنايا سي اليغ، سي جوست بور لا ليكتور تتقراو لو PDF.